بيبدأ الفيلم بكلب صغير كيوت خالص، وهنا بتيجي بنت اسمها بني اللي أول ما بتشوفه بتحبه من أول نظرة، وبتتبناه وبتحط له توب باسمه الجديد بولت. ومن هنا هتبدأ قصة بولت وبني اللي حياتهم هتبقى مهددة بالخطر طول الوقت. فتعالوا بقى أقول لكم ليه. لأن بعد 5 سنين بني بتجيلها مكالمة من باباها اللي بيبقى خايف ومتوتر، وبيعرفها إن حصل حاجة في الشغل وهو مش هيعرف يرجع البيت لفترة طويلة. فطبعا بني مبتبقاش فاهمة حاجة من كلام باباها الغريب ده وبتقلق، وهو بيقلقها زيادة وبيطلب منها ما تروحش البيت، بس بيطمنها وبيقول لها ما تخافش طول ما هي معاها بولت اللي هو جهزه بنفسه، ومبقاش كلب عادي، هي دلوقتي معاها بولت الكلب الخارق. فيلا على الجد، مراقبة العصابة ودكتور جاليكو اللي بتشوفه بيني وبولت وهو خاطف باباها اللي بيبقى رافض يتكلم ويقول على السر الخطير اللي يعرفه. فدكتور جاليكو بيطلب شحنة بسيطة كده اللي هتقدر تخليه يتكلم، وبيقول له يبعتها له في أول طيارة، وبينهي مع المكالمة. وفعلا الراجل بيبعت واحد يجيب الشحنة، وأول ما الراجل بينزل يجيبها بيني وبولت بيكونوا وراه على طول، بس فجأة بيختفي من قدامهم لأن ده كله كان فخ، وبيني وبولت وقعوا فيه. الشحنة طلعت بيني، فبيظهر الراجل تاني وبيهجم عليهم، بس بولت بيوقف عند حده، خبطة واحدة منه طيرت العربية خالص. بس الراجل طلع مخلص ومرضيش يقول لهم انا مكان دكتور جاليكو خالص، خلاص يستحمل هو اللي جابه لنفسه. فطبعا في الموقف ده قرر واعترف في ثانية عن مكانه. وفي اللحظة دي بقى بتهجم عليهم طيارات وموتوسيكلات. وفي المطاردة دي بقى تعالوا أعرفكم على قدرات بولت. أول واحدة زوم زوم، ودي إشارة أو سين كده بين بيني وبولت، هي تقول له زوم زوم من هنا وهو ياخدها ويشغل التربو ويجري بيها بأقصى سرعة. أما تاني قدرة بقى انتوا اتعرفتوا عليها في قلبة العربية، وهعرفكم عليها تاني. بصوا دخل بدماغه وكسر الحيطة. أما التالتة بقى النطة الجامدة، أنا أطلقت عليها النطة الجامدة لأنها فعلا جامدة. بصوا نط من فين لفين، جامدة فعلا. وأخيرا وليس أخيرا عينه بتطق شرار حرفيا، عينه بتطلع ليزر حارق. ويلا بقى على آخر قدرة وأجمد قدرة فيهم عشان تبقى ختامها مسك. في اللحظة اللي كل الأشرار اتجمعت عليهم بولت بيستعد إنه ينطق، وهو هو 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 طيرت الكل من قدامهم. ده النباح الخارق. وهكذا انتصر بولت وبيني على الأشرار. فيلا ده وقت سيلفي الانتصار. وبعد الصورة الجميلة دي بتاخدوا بيني وبتدخل كرفان السوبر ستار بولت المتألق. فجس وات كل المطاردة دي وكل الأحداث والانفجارات اللي حصلت دي ده كله طلع تصوير، وبيقعد المخرج يتفرج على المشاهد وكله بيبقى فل لحد ما بيشوف إن هم صوروا ميكروفون. عارفين ده معناه إيه؟ إن بولت كان ممكن يشوفه، وبيتأثر المخرج جامد جدا. فبتسأل واحدة من الإدارة اسمها مندي سؤال في محله، وتفرق إيه لو بولت شاف الميكروفون؟ فالمخرج هنا بتسيطر عليه مشاعر مش مفهومة الحقيقة، وبيقول لها إن بولت لازم كل ذرة فيه تبقى مصدقة إن اللي بيحصل ده بجد، وإن بيني في خطر، عشان لو بولت صدق الجمهور هيصدق. الله على الحكم. فطبعا ده بياخد منهم تعب ومجهود جامد لأنهم مش بيعيدوا التصوير خالص عشان بولت يفضل مصدق. وبعد ما المخرج خلص كلامه الجميل ده مندي بتنزله على أرض الواقع وبتصدمه بالحقيقة إن مفيش أي جديد. على طول البنت في خطر وبولت بينقذها نهاية سعيدة، وإن الشباب مكتئبة وما يهمهمش السعادة خالص. فيبطل بقى يهتم بتمثيل الكلب ويفكر إزاي الشباب يشوفوا محطتهم. وقبل ما بتمشي بتديله كلمتين إن لو نسبة المشاهدات قلت هترفد كل الموجودين في الأوضة دي وأولهم حضرته. وبعد الكلمتين الجمال دول تعالوا بقى نرجع لصور انتصارات بيني وبولت كتيرة قوي فعلا. وعلى الرغم إن بولت أنقذها كل المرات دي بس برضه بيبقى خايف عليها وواقف متربص الباب لأي خطر ممكن يدخل. ومهما بيني حاولت تقول إنه خلاص الأشرار مشي وإنها كويسة وتحاول تلعب معاه شوية، هو بيبقى منشف دماغه على الآخر لغاية ما بيني جالها تليفون، وده معناه إنها لازم تسيبه وتروح. شفت ما كنت لعبت معاها شوية قبل ما تمشي. وبيبقى هما الاتنين زعلانين، بس بيني بتعرفه إنه ما ينفعش يجي معاها وبتسيبه وبتخرج، وبتلاقي في وشها على طول مدير أعمالها، وده شخص مش همه حياتها خالص، المهم عنده الشهرة المجد الفلوس. فطبعا لما بتقوله بيني إنها عايزة بولت يروح معاها الأجازة دي وهي كلها يومين يعني لأنه هنا مش بيحس إنه كلب عادي، كان رده إن بولت لازم يفضل هنا لأن ده عالم بولت. وقعد يقول كلام مش مفهوم، اللي فهمته إن عنده مشكلة مع الدبابيس، كل شوية يقول ونمسك دي بدبوس ونمسك دي كمان بدبوس ونسيب طلبك ده على الحيطة، نبقى نشوفه وقت تاني. من الآخر ولا كأنها قالت حاجة. مامتها بتبقى متضايقة هي كمان بس مش بتعرف تعمل لها حاجة، وبيخرجوا كلهم من اللوكيشن وبيقفلوا المكان. وتعالوا بقى أعرفكم على القطط دكتور جاليكو الأشرار اللي بيتكلموا عن بولت إنه ما يعرفش إن كل ده تمثيل أصلا. فبيدخلوا بقى يغطوا عليه شوية، وفعلا بيلعبوا دور الأشرار بشكل ولا أروع، ولا ضحكتهم الشريرة فظيعة. فبولت بيتوعدهم هما وأبو عيون خضرا اللي هو دكتور جاليكو إنه مش هيهدى ولا يهدى له بال غير لما بيني يستريح من ألعابه الشريرة.
فبياخدوه على قد عقله وبينرفزوا شوية وبيمشوا، وراح قايلين كلاب وهو قطط. فكرني بالميم بتاع وومن. يلا تعالوا بقى دلوقتي على المهمة الخطيرة، وهي اقتحام مقر دكتور جاليكو. بس المرة دي بنقدر نشوف الناس وهي بتصور، ما احنا خلاص عرفنا اللي فيها. وبولت يا عيني فاكر انه عنده نظر حارق، والله صعبان عليا، ده لو عرف هيتصدم. ودلوقتي جه ميعادنا مع اخر قدرة هقولها لكم البولت. بضربة واحدة بس وقع الراجل، وعرف يوصل للكمبيوتر فعلا اللي من عليه هيعرف فين مكان باباها. بس للأسف ده كمان كان فخ، ودخل عليهم دكتور جاليكو، ومرة واحدة راحوا قافلين على بني وخدوها من قدام عين بولت، وقبل ما يلحقها جه واحد وراح شايله. أظن دلوقتي المخرج رضا مندي. أهي نهاية مأساوية مفتوحة من اللي قلبها يحبه. بس بولت النهاية دي صعبة جدا بالنسبة له، فعلشان كده بني جرت عليه عشان تطمن إنها بخير. بس المخرج بيخليهم يمنعوها، وبيجي مدير أعمالها يكمل عليها وبيقول لها إن بولت لازم يفضل فاكرها مخطوفة. ولما بتعرفوا إن بولت كده هيفضل طول الليل مرعوب ولا بيهمه، وبيحمسها إن بكرة هيجي وينقذها، وتفكر في قد إيه ساعتها هيبقى مبسوط. بس برضه هي بتبقى عايزة تطمنه عليها، فبيلجأ للطريقة اللي ما بتجلش معاه، وراح فاتح موضوع الدبابيس تاني. المرة دي هنعلق المناقشة دي بدبوس ونبقى نتكلم فيها بعدين. وراح واخدها وماشي يشوفوا عندها مواعيد إيه تحضرها النهاردة. نرجع لبولت اللي رجعوه للكرفان، وأول ما طلع حظه الجميل خلى القطط تيجي تغطت عليه شوية. فأول لما فتحوا الكرفان راح ناطط بسرعة وخارج بره الكرفان، والراجل ملحقهوش ودخل المكان اللي اتخطفت فيه بيني وقعد يدور عليها لغاية لما شاف عربية شايلة حاجة عليها شعار دكتور جاليكو. فبسرعة وبكل تهور جري عليها، فراح لابس في ازاز الشباك ووقع في كرتونة. ويشاء القدر إن يجي واحد في نفس اللحظة يقفل الكرتونة وياخدها في عربية نقل. وكل ده والناس جوه لسه عمالة بتدور على بولت، وهو الله أعلم دلوقتي العربية راحت بيه على فين. أول لما واحد فتح العربية شاف إن الكرتونة بتتحرك، فلما فتحها بولت هرب وانطلق بكل تهور. ما قلنا بلاش التش اللي انت فيه ده. اهو شاف راجل من ظهره وافتكره دكتور جاليكو ابو عيون خضرا، فجري بكل تهور ومن غير تفكير ناحيته، راح لابس في السلك. يا اخي بطل الاندفاع اللي انت فيه ده هيجيلك ارتجاج كده. فزي الشاطر دخل من قطع في السلك. طب ما كمل الاول، وجي بقى يديله الضربه القاضيه، بس هو الحوايد فيه طبعا، واصلا ده مش ابو عيون خضرا. فسيبه وجري بكل تهور، وراح ناطط نطته بجامده بكل تهور برضه، فراح واقع على جدود رقبته. بولت يعني عمال ياخد الصدمات من ساعه ما نزل على ارض الواقع. يا رب بس يكمل سليم باللي بيعمله ده للاخر. وهنا شاف العربيه اللي عليها شعار دكتور جاليكو، فجري عليها بكل تهور، وقف قدامها وصدر دماغه. بولت مش هيقدر غير لما يموت نفسه، بس الحمد لله الراجل لحق يلف، وبعد الاكشن والاثاره دي كلها طلع خمام في الاخر. فرجعنا لنقطه الصفر وابتدى يدور من اول وجديد ويجري بكل تهور. راح ملبس دماغه جوه الحديد واتحشر. وهنا بقى بتجيله اجمل 3 حمامات ممكن تشوفوهم، زغلول زاجل وبرغل. انا بحبهم جدا. المشهد ده اصلا اشهر مشهد بيتشير على الفيسبوك وقت الامتحانات، واللي ما يعرفوش انا هقول لكم اللي حصل حالا. بس قبل المشهد الايقوني ده بيقولوا له الطريقه اللي يخرج بيها دماغه من الحديد، وفعلا بيعرف، بس كان مستغرب جدا ليه مش عارف يتني الحديد ده. فلما بيشوف حاجه كده على ايديه وبيسال الحمام عنه بيعرف ان ده الفول ستيفنج بتاع الكراتين. فبيألف قصه في دماغه وبيصدقها ان ده من ألاعيب ابو عيون خضرا، وهو اللي بيضعف قوته. وعلى ذكر ابو عيون خضرا بولت بيسالهم يعرفوا عنه ايه، بس هم في دنيا تانية خالص، مركزين في وشه وهيتجننوا ويعرفوا شافوه فين قبل كده. وزاجل اكد لنا انه ما بينساش الوشوش، والدليل على كده في اتوبيسين وقفوا قدام بوبة عينه عليهم صورة بولت 6 عين الشمس، وهو لسه عمال يفتكر. وفي الاخر ياس وقال لا انا مش فاكره، راح عن بالي. عرفتوا ليه بتشير في الامتحانات؟ والله بالظبط نبقى لسه شايفين السؤال قبل الامتحان، ونيجي في الامتحان ونبص له كويس ونقول انا شفته قبل كده، لازم افتكر انا هتجنن. خلاص نسيبنا من سيره الامتحانات دي دلوقتي، ونجيب سيره القط صاحب ابو عيون خضراء اللي بولت بيقول لهم انه بس يلاقيه وهيخليه يندم على اليوم اللي اتولد فيه. وبس كده هم سمعوا كلامه من هنا وتبادلوا النظرات اللئيمه من هنا. ويلا نتعرف بقى على صاحبه النصيب اللي هتقع في وش بولت. دي ميتنز، قطه قادره ومفتريه بتفتري على الحمام الغلبان وبتخليهم يجيبوا لها اكل. ولما جه واحد اسمه لوي مع حاجه صغيره ما عجبهاش الكلام، وقالت له المره الجايه هتجيب كل الاكل اللي تلاقيه مش نصه بس. ولما جه طالب بحقوقه ويقول لها ان ده ما كانش الاتفاق انه كان يجيب لها نص اللي يلاقيه فتوفروا الحمايه، فراحت ردت عليه بكل برود وقالت له الاتفاق انتهت صلاحيته. فعرفها ان هيجي اليوم وحد هيقف قصادها ويعلمها تبطل بلطجه. وسبحان الله لسه ما خلصش كلامه وجه اليوم بولت هجم عليها في لحظتها وفضل يسالها بيني فين، وهي يا حبيبتي مش فاهمه في ايه ولا ايه اللي بيحصل ولا مين ده. بس لما بصت كده لقيت زغلول وزاجل وبرغل
بيتفرجوا هم في غاية السعادة. فبتقول لهم يعرفوا الكلب المجنون ده إنه غلط في العنوان، ده انت اللي غلطتي في العنوان، ده هم اللي بعتنهولك أصلا. فطبعا بيسخنوا عليها وبيعرفوه إن مسك القط الصح. فكده بولت بيرجع للتكنيك بتاعه هو وبني، وراح واخدها فوق الكوبري. فهنا ميتنز بتدرك إنه لسه على الآخر، فبتهاوده وبتقول إنها عارفة بني فين. وفي اللحظة دي بتلمح على الطوق بتاعه هوليوود، فبتقول له ينزلها وهي هتقول له على مكانها. وفعلا بتطلع له خريطة في منتهى الخطورة، وبتعرفوا إن هما دلوقتي عند تمثال الحرية، وبني موجودة في هوليوود. فالمفروض يروح من هنا لهناك، بسيطة جدا. وبعد ما عرفته مكانها بتطلب منه يفكها بقى عشان تشوف طريقها. بس هي سهلة كده، بولت مش هيفكها غير لما يلاقوا بني. ولما ميتنز بتقول إنه ما كانش الاتفاق، بيقول لها جملة بررت قلب لوي، إن الاتفاق انتهت صلاحيته. فعلا سخرية القدر، ابسط يا لوي، ويلا بينا بقى على هوليوود. وهنا بولت بيشوف عربية مكتوب عليها هوليوود، فكده حدد هدفه وابتدى يبرق للقفل عشان يسيحه ويركبه. وميتنز بتبقى واقفة في حالة استعجاب من اللي شايفاه ده. في اللحظة دي بيسمع صوت ناس جاية، فبيجري بكل تهور. بس المرة دي مش هو اللي بيحصل له حاجة، ميتنز يا عيني خبطها وسلخ فروتها على الأرض. شكلها هتشوف معاها أيام جميلة. وبعد الأكشن ده بيدخلوا مع الناس لما بيفتحوا العربية بكل سهولة. نروح بقى لبني اللي بتبقى متضايقة جدا على بولت هي ومامتها، وهم في غاية الحزن كده. بيدخل عليهم مدير أعمال بني بكل سعادة، ومعاه خبر جميل جدا. النهارده هتطلع على الهواء في أخبار النجوم لوحدها. ياه، أما خبر جميل بصحيح. أنا مش فاهمة هما ساكتين عليه كل ده ليه بجد. نرجع بقى لميتنز اللي بتخلي بولت يتكلم عن قوته الخارقة الجميلة، وهي بتفضل تحاول تجيب حاجة تضربه بيها يمكن تنفذ منه من جنانه ده. بس للأسف بتقع، فمن وقعتها بتقع كرتونة مليانة فوس سفنج على بولت، فبيخاف منه وبسرعة وبكل تهور بينط ميتنز من العربية وهي بتجري. طب هو مصمم يموت نفسه، ميتنز يقسم بها بس. وبعد الوقعة الجميلة دي بولت بيجوع لأول مرة في حياته، وبيبقى فاكرها كمان زرعت جوه سموم، وبيقول لها تديله الطريقة بسرعة. غباء بولت ما توصفش بصراحة. فميتنز بعد الغباء اللي شايفاه منه ده بتضطر تاخده على قد عقله، وبتوديه على أجمل مكان فيه الترياق، الأكل. الأكل هنا بالهبل، بس لازمه تكنيك معين. فميتنز بتطلب منه يعمل كلب أعور حزين هيبقى تحفة. فبيبص لها بنظرة بلهاء كده، الواضح إنه محتاج يتعلم إزاي يشحت، وبياخد أول درس ليه في الشحاتة. بس النتيجة كانت هايلة، النظرة دي هتخلي الأكل للركب. وقد كان بقى بولت يخبط على الناس دي والناس دول، وكلوا أكل قد كده. بس في مرة من المرات لما خبطوا كان موجود هامستر اسمه راينو جوه، وأول لما شاف بولت اتجنن وطلع لهم بكل حماس، وفضل يبدي بإعجابه الشديد لبولت وقدراته الخارقة، وإنه من أشد معجبينه. وبولت بيبقى مستغرب جدا هو عارفه منين، ده بيبقى واخد حذره جدا في مهماته. وميتنز برضه بتبقى هتتجنن وتعرف هو عارفه منين وإزاي شاف قدراته الخارقة دي. وراينو بقى أول لما بيعرف إن بيني مخطوفة وميتنز عاملة لأبو عيون خضرا بيتجنن وبينقض عليها، بس بيسيبها بعد كده لأنهم محتاجينها. وطبعا إنه يتكلم بصيغة الجمع لأن راينو حشر نفسه في وسطيهم وهيجي معاهم. طبعا بولت رحب جدا، وميتنز ملهاش أي رأي. وكمان راينو راح وخدهم لمكان جميل جدا في أحسن وسيلة مواصلات، القطر، وقعد يتناقش هو وبولت على الطريقة اللي هينطوا بيها. وميتنز في دنيا تانية خالص وبتحاول تهرب من جوز المجانين دول. فراينو حاول يطمنها، بس هو جه كحلها عماها، قال لها تهدى، ده ياما عمل نطاط أجدع منها في صندوق الدنيا. فهنا كانت الصدمة، وفهمت ميتنز اللي فيها إن بولت مش خارق ولا حاجة، ده كله في التلفزيون وبس. لكن قبل ما يفهموا الحقيقة كان الوقت فات، وبولت خدها وراح نطت ونزلوا على القطر. بس للأسف وقعوا هما الاتنين مع السلم، وميتنز جريت للقطر، بس بولت الحبل اتحشر ومبقاش عارف يفكه. وفي اللحظة دي مسامير السلم ابتدت تتفك، وكده يتفك من القطر ويقع. فميتنز بتفضل تحاول تمسكه، وهنا بيجي راينو اللي فاكر انها بتفكه عشان توقعه، وبيفضل يضربها وهي تحاول تمسكه لغاية ما الناحية التانية كمان اتفكت، والسلم لف بولت وكان هيتخبط في العمود. بس الحمد لله بيلحق يفك نفسه، وراحوا واقعين هم التلاتة من القطر. ميتنز بجد اتمرمطت معاه قوي في الرحلة دي. وبعد الوقعة الجميلة دي راينو راح يجيب سلم عشان ينزلوا ميتنز، وهي بقى بتحاول تنور بولت بالحقيقة وإن كل ده تمثيل، هو مش خارق ولا حاجة، ورسمة الصاعقة دي مكياج مش علامة قوته زي ما هو كان فاكر. بس هو طبعا مش بيصدقها وبيقول لها تنزل من فوق. فكبرت دماغها وقالت له أعلى مفخلة تركبه، فركب أعلى مفخيله وراح جهز نفسه للنباح الخارق، وقعد يهوهو يهوهو وميتنز تتريق عليه لغاية لما جت جمعية حماية الحيوانات وسمعت هوهوته دي، وراحت واخداه هو وميتنز ومشيت. وهنا بقى بيجي راينو وبيشوفهم. نرجع تاني بقى لبني اللي بتطبع ورق للبحث عن بولت، وهنا بيدخل عليها مدير أعمالها ومعاه مفاجأة، أخيرا لقوا بولت. فبتفرح جدا وبتجري عليه، بس مفيش ثواني وبتعرف إن ده مش بولت. والمرة دي مدير أعمالها معرفش يعمل معاها حركته المعتادة،
فبتيجي مندي وبتقول لها أنا ما ينفعش كده، والتصوير لازم يكمل ولازم تقبل الأمر الواقع. فبتتضايق بيني، بس للأسف ما عندهاش حل تاني، وبتوقف مكانة الطباعة. نروح بقى الميتنز اللي بتبقى خايفة لأن عارفة اللي هيحصل. الناس هتاخد الحيوانات الجميلة اللي شكلها حلو، لكن هي هتفضل هناك للأبد. فبيتعصب بولت وبيقول لها إنه هيخرجهم من هنا، وراح هو دش دماغه في الباب بكل تهور، وفضل على كده لغاية ما الليل ليل وهو يرشق دماغه في الباب ومش سامع لميتنز خالص اللي بتقول له يبطل نطح في الباب. الربع اللي فاضل في دماغك هيضرب. فبيعند معاها وحاول تاني، بس المرة دي عرف فعلا وراح خرج من العربية. ففرح بقى إن استعاد قوته، بس ملحقش يفرح كتير لما لقى راينو في وشه وعرف إن هو اللي فتح الباب. فاتضايق جدا، ولما لمس الرسمة اللي على جسمه شاف فعلا إنها بتتمسح وإنها كانت مكياج. فبيحبط جدا وقال لراينو إنه مش هيقدر يجي معاه يحرر ميتنز. فراينو بيحمسه وبيفكره بكل بطولاته. وبعد كل كلام راينو الحماسي ده، بولت قال له إنه معاه حق في حاجة واحدة، إن ميتنز محتاجة البطل وما قدامهاش غيره. وبيروحوا فعلا ينقذوها وبيتسللوا جوه المكان، وراينو بيتصرف وبيدخل عند الكلاب يعمل دوشة عشان الراجل يبعد عن المكان اللي فيه ميتنز. وفعلا مشي وراح داخل بولت وطلع ميتنز اللي ما كانتش مصدقه انه رجع لها، وعرفت كمان انه عرف حقيقة قوته. ويلا بقى وقت الهروب. وفعلا بيهربوا من المكان بعد ما تسببوا في تفجير عربية، وراحوا جاريين ونطوا جوه عربية ماشية. ومع ان بولت لسه عامل انجاز، بس بيبقى متضايق قوي وبيسأل ميتنز ايه لازمته طالما مش بيحارب الاشرار. فبتحاول تبسطه وتعرفه حياة الكلاب الحقيقية عاملة ازاي، وبتخليه يلعب ويجرب كل حاجة للكلاب. وفعلا بيبقى مبسوط جدا. دي بتبقى أول مرة يبقى كلب عادي بجد، وبقى ينط من العربية لعربية ويمشوا من مكان لمكان، لحد ما في يوم ميتنز بتصحيه وبتوريه له المفاجأة اللي محضرها له. بتكون عملت بيت لكل واحد فيهم، وبتبقى متحمسة قوي، بس برضه يعرفها إنه مش هيقدر يستنى هنا، لازم يرجع لبيني. فبتتفاجئ إنه لسه ناوي يرجع لها، وبتاخده وتوريه إعلان في الشارع، وبتعرفه إن كل دول ممثلين مش بجد، وبيني دي بتمثل عن الحب والنبي مش بتحبه ولا حاجة، وإن الناس دايما كده بيمثلوا الحب. وفجأة يلموا عزلهم ويمشوا ويسيبوا قطتهم لوحدها بتسأل نفسها عملت ايه غلط. فبولت بيزعل على ميتنز، بس بيتأسف لها وبيقول لها ان بيلي بتحبه وانها مختلفة. فبتتضايق ميتنز وبتقول له يروح لها، وفعلا بولت بيمشي وبيسيبها وهو زعلان، وهي برضه بتفضل زعلانة. ولما بيجي لها راينو وبيسأل عن بولت، بتعرف انه خلاص مشي وانه مبقاش محتاجهم، هو هيواجه ابراهيم خطر لوحده. فراينو بتصدم وبيديلها محاضرة في الصداقة، وإن حتى لو صاحبك ما طلبش منك مساعدة لازم تروح له وتقف معاه. وبيروح بكل حماسة بولت، فكلامه ده بيأثر في ميتنز. أما بولت بقى بيبقى أخيرا وصل لهوليوود، ودخل كمان لموقع التصوير، ووصل للكرفان بتاعه، وبقى مبسوط قوي إنه أخيرا رجع. وهنا بقى بيسمع صوت بيلي بتنادي عليه، فمش بيصدق نفسه وبيجري عليها بسرعة. بس المفاجأة إنه بيلاقيها بتحضن كلب تاني وبتكلمه وبتعامله زي ما كانت بتعمل معاه بالظبط. فبيتضايق قوي وبيمشي. بس بعد ما بيمشي بنشوف ان ده كله كان بروفا المشهد، وبيني بتبقى متضايقه وبتقول لمامتها ان بولت وحشها. واللي حصل ده بتشوفه ميتنز اللي بتكون جات لبولت، وبتفهم انها كانت غلطانه وان بيني بتحب بولت بجد. ويلا بقى على المشهد اللي بتبقى بيني مربوطه والمفروض بولت يجي ينقذها، بس الكلب اول لما الرجاله بتقرب عليه بيخاف منهم وبيجري وبيقع وبيوقع مع النار، وراحت ماسكه في المكان كله. وفي لحظه المكان بقى مولع. نرجع تاني لميتنز اللي راحت لبولت وسألته ما دخلش ليه بيني، فبيعرفها ان كان معاها حق وان حبها كان مزيف. بس ميتنز بتعرفه انها شافت حبها ليه وانها مش عايزه اي كلب وخلاص، دي بتحبه. في اللحظه دي بولت بيسمع صوت بيني اللي فعلا كانت بتصوت، وقبل ما الناس تيجي تفكها فكر نفسها هي عشان تهرب. وهنا بقى بولت بيجري وبيدخل بسرعه، والمكان بيتقفل عليه، وبيفضل يجري في وسط النار لحد ما اخيرا بيلاقي بيني اللي ما بتصدقش نفسها انه رجع، وبتجري وبتحضنه. بس المكان بينهار عليهم، فبيني بتقوله زوم زوم، فبياخدها وبيجري بأسرع ما عنده لغاية ما بيني بتقع ما بتقدرش تكمل، وبتقوله يخرج هو. بس هو مش بيسيبها وبينام في حضنها، وهي بتقوله انها بتحبه. وهنا بقى بولت بتجيله فكرة، وبيعرف ان فتحة التهوية دي الصوت فيها بيسمع، فبيستعد للاندباح الخارق، وبيفضل يهوهو وبيعزم ما فيه لغاية ما أغمى عليه. وفعلا الناس بره بيسمعوا الصوت وبيجروا عشان ينقذوهم ويطلعوهم فعلا. فمامة بيني جريت عليها، وميتنز وراينو برضو على بولت. شايفين الظروف دي كلها، ومدير اعمال بيني برضو مش بيفكر غير في الشهرة، وبيقول لمامة بيني انه هيستغل الموقف ده لصالحهم. فهنا بقى مامة بيني جابت اخرها منه ورميته من عربية الاسعاف، وهو لسه عمال يقول لها طب خلينا نلبكها بدبوس. اسكت بقى، ايه مشكلتك مع دبابيس؟ انا مش فاهمة. ياه، ده كان المفروض يحصل من زمان. وبعد اللي حصل ده بولت رجع لبيته اخيرا مع بيني ومع ميتنز وراينو كمان، وبقوا عيلة واحدة سعيدة.
وبوت أخيرا عرف ازاي يبقى كلب عادي وبيفضل يلعب مع بيني. السؤال هنا بقى، كم مرة أنا قلت فيها بكل تهور؟ اللي يعرف يقولي في الكومنتات. وكده بيكون الفيلم خلص، وما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة، واستنوني في الفيلم الجاي.